صاحب صاحب ثلج مباشرة من قالمة. على قد القلوب. طاحت لهنا واحد الشجرة قفلت الطريق، رانا مع خاوتنا تاع الغابات. تحويست هذا المرة كانت في ولاية قالمة باه نزوروا بعض المعالم السياحية، وفجأة لقينا روحنا وسط الثلوج، وزيد تلاقينا بالصدفة أصدقائنا من قالمة ودرنا برنامج وهو الصعود نحو حجر الشواف. اي فارو راك مدينا قادر الطريق مقفولة. على باليش انا نحك تاع الغابات، انا نحلو في الطريق. ثلوج كثيفة، جبل بوعربيد ولاية قالمة. الله يبارك، خير كبير. وشبابا عجبك الثلج؟ خاوتي حاجة vraiment تشوكي. وين راكم l'équipe؟ في سكيكدا. معنا سكيكدا. وين حنا؟ قالمة. حنا رانا في قالمة. Welcome في قالمة. ما شاء الله. اخيرا وصلنا لحجر الشواف خاوتي اللي جاي في قمة جبل بوعربيد، الارتفاع تاعو حوالي 1200 متر، ولاية قالمة طبعا. بسم الله يا ربي. رانا في حجر الشواف. وبالمناسبة حجر الشواف يعتبر معلم تاريخي في ولاية قالمة، وكان عبارة عن نقطة مراقبة للمجاهدين في الثورة. منا عنابة، منا سكيكدا، منا قسنطينة، ومنا قالمة، ومنا بابا.